chapitre نتاع اليوم هو système de deux équations à deux inconnus. اللي ما عندوش فكرة عليه الشابيتر جملة باش نعطيكم ايدي جينيرال. لما حالا ماهوش الكور نتاعو معناتها مفيهوش كور معناتها جوست تخدموا دي زيكزارسيس برشا باش يدكم تاخذ عليه. دونك باش نقصدوا به السيستيم دو دوز ايكواسيون. عندك سيستيم اس هذا فيه دوز ايكواسيون كيما التيتر système de deux équations. L'équation شنو اللي فيها ax plus by est égal à c. L'équation الثانية a'x plus b'y est égal à c'. هذا يتسمى système de deux équations. توا نجيو نشوفوا اللي موجودين في وسط الإكواسيون. عندنا الأ والبي. مدام قالت لك السلام قبلني. قلنا السيستم بتاعنا فيه دوز إيكواسيون. الإيكواسيون الأولى عندنا ax plus by plus c. والإيكواسيون الثانية a'x plus b'y est égal à c'. A ou le B ou C ou A prime, B prime, C prime, ce sont des constantes. أعداد, des nombres. Ok? هذوك هم اللي يتبدلوا. Donc, هنا عندنا ال A, B, C, A prime, B prime ou C prime. رياء أعداد. Ok? constante يتبدلوا. الاكس والاي هما لي زانكونو اللي باش نلوجوا عليهم. ورجعنا لهنا للتيتر نتاعنا دو زانكونو. قاعدين تسمعوا؟ وي اي متى. اوكي بي دونك لي زانكونو اللي باش نلوجوا عليهم هما الاكس والاي. الاكس والاي انكونو. inconnu donc زاد هما يتسميو solution. الكوبل هذا يتسمى solution du système. اوكي فهمنا؟ باهي نجيو توا للريزولوسيون نتاعنا كيفاش باش نطلعوا الاكس والاي. عندنا 3 méthodes. On a deux méthodes par calcul. هما فما معناتها deux méthodes. أما في الميثود par calcul فما زوز. donc عندنا méthode par calcul والأخرى graphiquement معناتها direct من الجراف. اوكي Donc, graphiquement, donc par calcul, on a deux méthodes. On a par substitution. substitution. Ok, كلها بالتاء. substitution. والأخرى الميثود الثانية par addition. اللي هي مش باغ إليميناسيون. هي اسمها الأصل هي باغ إليميناسيون. واللي توجهوا دوزيام اني إيكو باش يتبدل اسمها باش يولي اسمها كومبينيزون لينيير. نفس الخدمة أما جوست الاسم نتاعها تبدل. دونك لهنا عندنا باغ إليميناسيون. مادام فما ميثود ديغاليزاسيون. لا ما هذوما هما هذوكم من بعد باش تحلها انت باغ اليميناسيون يا اما باغ اديسيون والا لا هي بيدها باغ اليميناسيون. باش نفهمكم بالوحده باغ سبستيتيوشن اللي هي البرانسيب نتاعها. باش نجي لهنا باغ سبستيتيوشن باش نكتبها هنا باغ سب هكا. اوكي دونك هذه on exprime l'un des deux inconnus en fonction de l'autre.
اوكي حاولوا الكلام نقولوا حاولوا تخيلوه في مخكم. عندنا لي زانكونيو نتاعنا هما شكون؟ هما الاكس والايغريك. باش نحاول نكتبوا انكونيو اون فونكسيون دو لوتر. معناتها on exprime par exemple باش نكتب لكم هنا par exemple x en fonction de y والا العكس. اوكي نعطيكم انا في البرانسيب نتاعها. اوكي بمعنى تجي لليكواسيون سيستيم نتاعك تخلي انت اللي حاجتك بيه انت باش تكتب شكون اون فونكسيون دو شكون. باغ اكزومبل اخترت انت باش تكتب x en fonction de y. تخلي الاكس في البارتي à gauche ونقين الكل اللي محشتكش بيهم تهزهم البارتي à droite. اوكي تفهمنا ولا لا؟ شكون اللي ما فهمش واللي ما قراوهوش جمله؟ اي مدام فهمنا. اوكي هذه par substitution. très bien. توا نجيو par élimination. par élimination من الاسم نتاعها هي élimination. par élimination معناتها من الاسم نتاعها فما حاجه باش تطير. éliminer باش نرجعوا للفيرب نتاعو éliminer باش يتطرح فما حاجه باش تتنحى. عندنا دو زانكونيو عندنا اكس و اي. انت باش تختار من ليكواسيون نتاعك يا اما تطير الاكس يا اما تطير الاي. اوكي باش نوريكم انا معناتها باللي زيكزامبل نوريكم كيفاش تعرفوا تختاروا كيفاش يعني تختاروا تطيروا الاكس ولا تطيروا الاي. اوكي باغ إليميناسيون معناتها يا اما تجمعوا اديسيون لي دو زيكواسيون اما على شرط راهو لازم يطير انكونيو. باغ اكزومبل هنا الأ والأ بريم سون إيغو مثال 2 لهنا دونك باش تطيروا هما باش نجمعوهم ولا نطرحوه. باهي نعطيكم حاجة أخرى. باغ اكزومبل جات لهنا موان 2 نجمعوا ولا نطرح؟ نجمع. اوكي دونك ديما تحط روحك في لي كونديسيون اللي عندك. مدام كريستيان وي هذا معناها كيف يبدو دو سيني كونترير نولو نجمعو. صحيح. اوكي ديما تشوف انت اول حاجه تشوف انت لي ريال معناتها كيف والا لا وتشوف انت السين باش تعرف على روحك معناتها تطرح والا تجمع. اوكي فهمنا؟ اوكي فما شكون اللي عنده كيستيون؟ بي غرافيكمون هذه باش نستعملوا الكور اللي قريتوه اللي هو فونكسيون افين. الفونكسيون افين سيكري سو كيل فورم؟ شكون اللي يفكرني؟ شكوني اكس بلس بي هي اكس بلس بي شكوني هذا؟ اللي هي اف دو اكس. صحيح هذه فونكسيون افين اف دو اكس ايتيغال ا اكس بلس بي. في الكان تاعنا الاف دو اكس هذه باش يولي اسمها ايغريك. اوكي وانتوما كي تجيو باش تصوروا انتوما عندكم هذا لاكس ديزيكس ديزابسيس اللي هو لابس لاكس صح هو شو سبسيس. اوكي فهمنا مدام الصوت مش واضح. كونيكسيون بي سي بون سي بون توا. اي مدام طول الكلام اللي قلته الكل هذه هي غرافيكمون. بالنسبه للسيستيم نتاعنا لهنا عندنا دو تيب نتاع سوليسيون باش تلقاوهم سوليسيون غرافيكمون. يا اما
باش نوريهولكم. يا اما باش تلقاو دو دغوات والا اللي كاين معناتها انت والسيستيم يعطيولك فيه دو زيكواسيون، ولا ينجم يعطيكم باغ اكزومبل دو سيستيم ويقول لكم صوروهم لي على نفس الغوبير. كاين لي دو دغوات 150 50 تعرفوش معناتها؟ اي متقاطعين. اوكي دونك في الكا هذه السوليسيون نتاعها هي دونك باش نصورها لكم باغ اكزومبل. عندكم جاوكم باغ اكزومبل عندكم هذه مثال باش نسميها انا دلتا 1، وعندكم باغ اكزومبل جاتكم الاخرى هاك هذه دلتا 2. دونك النقطة اللي تقاطعوا فيها هذه هذايا فلاش راح نسمي لهنا هذه البوان او. اوكي هذه البوان دانترسيكسيون نتاعهم الزوز نتاع الدروات دلتا 1 و دلتا 2. هذيك هي السوليسيون نتاع السيستيم. اوكي دونك دلتا 1 انتر دلتا 2 يعطيونا البوان او وتكتب لي كوردوني نتاعها. اوكي هذه راهي الكا الاولى. راه كي تصور دو باغ اكزومبل قال لك هو عطاك سيستيم قال لك ريزودر غرافيكمون ما حسيتوش باغ كالكول. باش نوريكم كيفاش تصور. اما انا نوري فيكم توا لي 3 تيب دو غراف اللي تلقاوه. عندكم الغراف الاولاني ينجم يجيو زوز المستقيمات الزوز لي دو دروات 50 يتقاطعوا في نقطه. النقطه اللي يتقاطعوا فيها تتسمى البوان دانترسيكسيون، هي السوليسيون تاع السيستيم تاعك. دونك باش تجيو باش تكتبوا اس دون ار كاري، تجيو تكتبوا الكوردوني نتاع البوان او اللي هي البوان او، الكوردوني نتاعها اكس والايغريك نتاعها تقراوهم من الجراف. اوكي ولا لا؟ مدام علاش نحطوا ار كاري؟ ار كاري باهي نكتبوا ار كاري خاطر عندنا دو زانكونيو مش دو سوليسيون. لا سوليسيون تنجم تجيك واحده تنجم تجيك اربعه اللي اي دو زانكونيو. لهنا ار كاري خاطر عندنا دو زانكونيو. لانكونيو الاولاني هو اكس والانكونيو الثاني هو ايغريك. نتوما كي قريتوا الدرس ليكواسيون لينيكواسيون يقول لك ريزودر دون ار. وي علاش يقول لك ريزودر دون ار؟ خاطر عندك انكونيو واحد اللي هو اكس. دونك في الكام تاعنا لهنا عندنا دو زانكونيو اكس والايغريك، على ذاك نقولوا ار كاري خاطر كل وحده اكس هذه ابارتيان للار والايغريك ابارتيان للار. دونك ار في ار تعطينا ار قوه 2، على ذاك ار قوه او كاري. والعام الجاي اللي باش يكملوا ايكو باش يعملوا ا 3 زيكواسيون معناتها باش تولي ار 3. اوكي اللي باش يكملوا ايكو. اوكي تفهمنا؟ فهمت. باهي هذايا التيب الاول نتاع الريزوليسيون غرافيك اول سوليسيون. دونك يجيوك دو دروات 50 يتقاطعوا في نقطه. لو بوين هذيك هي السوليسيون تاع السيستيم نتاعك تسميها انت ولا هو كان عطاها لك تكتب لي كوردوني نتاعها. اوكي نجيو توا للتيب الثاني. تيب 2 يجيوكم les droites sont parallèles. صورتهم انت عندك لهنا باغ اكزومبل دلتا 1 ولهنا باغ اكزومبل جاتكم دلتا 2. في الكا هذه aucune solution ما سميش solution aucune solution. باش نوريكم كيفاش تطلعوه. بعد ما تخدم انت السيستم نتاعك تخدم تجي تلقى انت في السيستم نتاعك مثال باغ اكزومبل باش نعطيكم اكزومبل. باهي
Par exemple, باش نعطيكم 4x plus 6y est égal à 15. Ok? L'équation الثانية 6x plus 9y est égal à 18. Donc, بعد ما تخدمهم هذوما بالميثود واحدة فاهم اللي باش نختاروهم، أنا تو نوري فيكم باش تصورهم. تو قال لك هو جرافيكمون، باهي باش نوريكم جرافيكمون كيفاش. تسمي هذه الدروات الأولى باغ اكزومبل دلتا 1 وهذه دلتا 2. اوكي باش تجي لهنا كل واحدة باش تعمل لها تابلو دو فالور. دلتا 1 دونك عندك لهنا الاكس والايغريك. الاكس تاخذ لي فالور اللي تحبهم الكل اللي تحب، الشوا عندك. دونك باغ اكزومبل باش ناخذ من موان 2 باهي لهنا موان 1 0 1 2. معناتها تاخذ اعداد دي نومبر بوزيتيف ودي نومبر نيجاتيف. باهي توا عندك الكا الاولى مدام باش تعاود. وي معناها نعملوا موان دي لازمنا نعملوا دي زيادة شغل ولا 2 و 2. شو لهنا شفت في الاكس تاخذ لي فالور اللي تحب. اي معناها كي نختار نومبر معناها نعملها لازم مرتين بوزيتيف ونيجاتيف. لا تنجم مثال هنا تاخذ مثال موان 2 نجم ناخذ لهنا انا 3 ولا اللي كان راهو نفس. شفت باش تاخذوا نتوما كل واحد باش ياخذ فالور راهو باش توصلوا نفس الجراف، راه نفس الشيما باش يجيكم عند الناس الكل كيف كيف. راه جيست التابلو دو فالور باش يجي ديفيرون، اما الجراف كيف كيف والبوان باش يجي كيف كيف، كل شيء كيف كيف. لهنا هذايا معناتها شوا اللي تحب الاعداد اللي تحبهم تاخذهم. المهم تاخذ دي نومبر بوزيتيف ودي نومبر نيجاتيف، مش لازم باش يكونوا متقابلين، مش لازم. اوكي اوكي بشرى. باهي باهي تو باش ناخذوا كل مره باش ناخذوا الفالور نتاع اكس ونعوضوها في قلنا نحنا نخدموا في ليكواسيون الاولانيه. باش ناخذوا باغ اكزومبل اكس ايت ايغال موان 2 باش نعوضوا باش نطلعوا الايغري قديه. اوكي فهمنا؟ اما قبل هذا قبل ما نعملوا التابلو باش نكتبوهم سو فورم فونكسيون افين معناتها y est égal. اوكي الزوز فهمنا؟ دونك عندنا من الاول ليكواسيون الاولانيه 4x بلس 6y est égal à 15. باش نخليوها باش نخدمها بشوي بشوي. باش نخليو 6y باش نخليوه في البارتي اغوش. نهزو ال 4x باش نهزوها بحذا الموان 15 بحذا ال 15 بلوتو 15 موان تولي 4x. اوكي من بعد باش نتخلصوا من السيس. قلنا عدد مضروب كي باش يمشي للشيره الاخرى يولي مقسوم، والمقسوم كي يمشي للشيره الاخرى يولي مضروب. اوكي اوكي donc y est égal 15 sur 6 moins 4 sur 6 x. لهنا نعملوا simplification. اوكي مش فاهمين ولا ليه؟ اوكي مدام. فاهمين. نفس الحكايه بالنسبه للإيكواسيون الاخرى. عندنا 9y est égal 6x باش نهزوها بعد 18 تولي 18 moins 6 2 sur tu vois 2 Madame, je t'entends bas des exercices. moins 2 sur 3x moins 2 sur 3x.
باهي نعاود قلت لهنا لازم ديما باش تعملوا ريزوليسيون جرافيك لازم تكتبوا السيستم نتاعكم تكتبوه sous la forme d'une fonction affine معناتها هكا y إتيغال اوكي ديما هكا باش تعملوا ريزوليسيون جرافيك y تخليوها في البارتي à gauche وتهزوا الاكس واللي نومبر تهزوهم من البارتي à droite اوكي فهمنا ومن بعد باش نبداو نحنا بالدلتا 1 دلتا 1 دونك باش نخدموا بالايكواسيون الاولى هذه دونك الاكس باش نبدلوها بالموان 2 باش تعطين هاي احسبوا وقولوا لي هاي عندنا 5 demi moins 2 sur 3 fois moins 2 باش تعطين 5 demi plus 4 Plus 4. 5 4 3 اوكي ومن بعد دائما لقيتها 23 sur 6 قديه 23 sur 6 قديه لقيتها 23 sur 6 سي بون الناس الكل هكاك مدام 23. اي هكاك مدام 23 sur 6 كي تجيو باش معناتها باش تصوروها باش تعملوها على الغوبير تقسموا 23 على 6 تشوفوها بالفاصل قداش اوكي دونك لهنا 23 sur 6 باهي لهنا الاكس باش نبدلوها بالموان 2 الاكس باش نبدلوها بالموان 2 دونك باش تولي 5 demi لهنا الاكس باش تولي موان 1 موان وموان تولي بلوس تولي 5 demi بلوس 2 tiers هاي قداش تعطين 5 fois 3 15 plus 4 19 sur 6 madame ok 19 sur 6 donc هكاك باش نبدلوا مدام الاكس بالزيرو الاكس باش 5 نبدلوها demi. بالزيرو égal à 5 demi مدام اوكي تو باش نبدلوها بال 1 باش تولي 15 moins 4 11 sur 6 11 sur 6 sur 6 اوكي اللي بعد دقيقة نشوف باهي عندك كيستيون ملاك madame un demi je سي dis بون باهي اوكي نفس الحكاية بالنسبة للدلتا 2 نفس التابلو جيست باش تتبدل الايغريك دونك لهنا عندنا الاكس ايغريك موان 2 موان 1 0 1 2 ها هذه متاع madame مش بالضرورة يكونوا نفس العدد les x ليه تنجم مدام. تفهم كيف كيما تحب وي وي madame معناها ينجم يكونوا ما مش كان خديت نفس التابلو جيست معناتها خديتها نفسها جيست الاكس معناتها الايغريك هي باش تتبدل راهو عادي راهو لهنا خديت نفس لي فالور اوكي الاكس انا نختارها هي الاكس تحب الاكس الاعداد اللي تحب اوكي نحب معناتها ما تحب ديما حاول معناتها خذ اعداد صغار ما تاخذش اعداد كبار تنجموا تاخذوا حتى دي كوسيون تنجموا تاخذوا دي كوسيون باهي اوكي هاي توا باش نمشيو للدلتا 2 لهنا سي كملنا 10 tiers 10 tiers توا نمشيو للدلتا 2 10 tiers 10 tiers اللي بعد 8 tiers 8 2 اللي ماهوش حاط الكيت يحط كيت 4 tiers 4 tiers oui madame والاخرى 2 tiers 2 tiers madame اوكي توا باش نجيو باش نصوروه باهي
باهي لهنا باهي عندكم لي تابلو نتاع لي فالور. مادام تو مش نجمو نكتفيو ب2 بوان كهوا. لا خذ اكثر، خذ ها لهنا تنجم تاخذ 4، مادام هنا خذيت 5. وي مادام احنا نجمو نكتفيو بزوز كهوا، زوز شويه كو سو سوا زوز بوزيتيف ولا زوز نيجاتيف. اسمعي كي باش تاخذ انت زوز دو نومبر شوف معناتها كي شفت شنو يعمل تجيك هكا باغ اكزومبل دروات هذيك هاو ما تجيش. يا ما احنا ولا نجمو نطولوها من لا بعد. لا باش تطولها انت ما يصلحش بالبوان دانترسيكسيون باش تقعد تطول. خذ انت 4 5 بوان 5 بوان مش برشا. اوكي قدام 2 بوان باقي 6 تقعد. وي عاود الكيستيون تاعك حسين. حسين هكاك اسمك؟ استنى مدام كان اوكي قلت لك 2 بوان 5 بوان تقعد نفسها نفس دروات مدام، معناها ما فما حتى فرق هيك ولا؟ لا عادي امشوا صوروها تو، امشوا صوروها تبعوا باهي التابلو لي دو تابلو عندكم قدامكم. وي مادام عندنا فيديو تابلو. باهي باش نعملوا باهي لهنا باش ناخوها باهي لهنا باش نصوروا توا نعملوا الغوبير نتاعنا. اقسموا مرة واحدة كالأعداد ليكوسيون. الله بالك نجيب لك. اوكي الصوت ماهوش مريقة. هذا مش نسمع. باهي أول فالور قلنا موان 2 والإيكغيك ليماج 23 sur 6 قداه 3,8 infinité de 3. باهي 3,8 باهي 19 sur 6 صح 3,16 معناتها ناخذوا 1 باهي 5 sur 2 2,5 اوكي 11 sur 6 1,8 madame. 11 sur 6 là. Oui 1,8 1,8 اوكي l'autre 0,5 ب 10 sur 3 هنحسبوهم مرة واحدة 10 sur 3 3,3 ب 8 sur 3 2,6 2,6 2,6 2,6 هذيك 2 4 sur 3 1,3 2 sur 3 0,6 0,6 اوكي باهي تو
هنا قلنا 3 دونك باش نقراو على لاكس دي زيكس اللي هو لاكس دي زابسيس. دونك عندنا اول فالور موان 2 اول فالور موان 2 دونك ليماج نتاعها هي 3.8 نمشيو قلنا موان 2 هاي l'image نتاعها 3.8 عندنا 1 2 3 3.8 à peu près لن اوكي نحطوا كروة باهي. الفالور الثانية اللي هي moins 1 3.1 moins 1 3.1 اللي ما يعرفش يرسم يقول لي moins 1 و 3.1 هذه moins 1 و 3.1 عندنا 1 2 3 بعدها هكا بسلطة صغيرة اوكي حطوا كروة باهي. لو بوان اللي بعدها شنو 0 2.5 0 ها هاي 0 و 2.5 1 2 لهنا اوكي باهي. خلينا نشوف اصحابكم باهي اوكي باهي. اللي بعدها الفالور اللي بعدها 1.8 1 الآن ها هي و 1.8 هذه 1 نقولوا هنا ابوبخي لهنا. الفالور الاخرى 2.05 2.05 اللي هي لهنا دونك لهنا. دونك توا باش نسطروا اون تراس دروات نتاعنا الدلتا لازمها تتعدى من لي بوين الكل لهنا خاطرنا الشيل نتاعي اوكي. نتوما تجيكم اصح فهمنا تتعدى راه من لي بوين الكل دروات راهي اوكي ولا ليه؟ كيما كلير دروات ماهيش كورب دروات تتعدى من لي بوين الكل اوكي. هذه دلتا 1 تو باش نمشيو للدلتا 2 باهي ناخذ الكولور نتاعها. دونك اول فالور عندنا موان 2 3.3 موان 2 هاي 3.3 عندنا لهنا هذه 3.3 نقولوا ابوبخي لنا اوكي. اللي بعد هاي اللي بعدها شنو موان 1 2.6 معايا ولا لا؟ موان 1 2.6 تقرا البوان وليماج نتاعها الاكس هي البوان ليماج نتاعها هي ايغريك اوكي. موان 1 2.6 اوكي موان 1 لنا و 2.6 عندنا 1 2 بعد النص بشوي نقولوا لنا. دونك اللي بعد قاعدين تصوروا حتى نتوما تعملوا في التراساج اوكي. دونك عندنا اللي بعدها 0 هنا 0 و 2 عندنا 1 2 لهنا. اللي بعدها قد ايه 1.3 1 و 1.3 لهنا 1 لهنا هذه 1 و 1.3 لهنا ابوبخي لهنا اوكي. لو بوين الاخرى 2.06 2
هذه 2.06 أبوبخي. بعدها لهنا هكا بشلطة. دونك لهنا نجيو نردوهم لي بوان تاعنا. وجدان موجودة فهمنا تتعدى لي بوان الكل. دونك هذي عندنا سوليسيون ولا ما عندناش؟ وي زي مادام جاونا باراليل ما عندناش سوليسيون. ما عندناش سوليسيون صحيح. Donc aucune solution car les deux droites delta 1 et delta 2 sont parallèles. Ok. B. نمشيو توا للتيب. نو بشرى لا ما هما يجيوش سيكونت يجيو باراليل. شو بشرى ليشيل نتاعكم عندكم نتوما الكارو باهي همش مدام ياكل فما كان الميثود هذه. وي شقلت الجرافيك في جرافيكمون فما كان الميثود هذه. الجرافيك هذيك هي. لا تقصد الميثود والا السوليسيون؟ الميثود جرافيك هذيك هي باش الناس الكل باش تعدى من نفس الميثود هي بيد. باهي. اوكي نعاود راهي الغوبريزونطاسيون غرافيك راهي دروات تتعدى من لي طول لي بوان من لي بوان كل راهي ماهيش هكا تعمل زيكزاك راهي دروات تتعدى. اوكي مش اوكي ولا لا؟ كاري ايجال زي Madame, توكي خدموا باللي زوتر ميثود بار كالكول نلقاو نفس السوليوشن. هاي باش نخدموها باش نوريه لكم انا. دونك نعاود باش ما تغلطوش فيه. راهي الريزوليسيون غرافيك راهي دروات سا ديبون انت والدروات باش تجيك لي دو دروات باش يجيوك يا اما باراليل كيما في الكام تاعنا لهنا جيو باراليل والا يجيوكم سيكونت يتقاطعوا في نقطه سيكونت معناتها عندهم بوان دانترسيكسيون والا البوان معناتها السوليسيون اساسا باش نوريه لكم. دونك اوكي راهي ماهيش راهي كورب كيما في الفيزيك راهي باش انت باش تتعدى من لي بوان تحاول هكا باش ترسم راهي دغوات. اوكي دغوات تتعدى من لي بوان الكل. اوكي باهي مازالت سوليسيون الاخرى. دونك في الكام تاعنا هذه نعاود في الكام تاعنا هذه يجيوك لي دو دغوات يجيوك باراليل. دونك اوكين سوليسيون باش تخدموها انتوما بار كالكول باش تخدموها باش تلقاوها انتوما 0x est égal à 9 sur 2. اوكي باش تخدموها انتوما هذه باش تخدموها طبعا سهيل نعطي فيكم انا في الاخر بعد ما خدمتوا شنو لقيتوا باش تلقاو y est égal à 5 demi moins 2 tiers x. في الكا هذه لقيتوا ثم برشا يجي يكتبها لهنا يلقاها 0 اتيغال 9 سور 2. 0 شكون 0 اكس ولا 0 ايغريك انت وشنو هي اللي تنحات لك. دونك 0 بعمره ما يعطي عدد الصفر بعمره ما يعطي عدد. اوكي باغ لوجيك 0 بعمره ما يعطي عدد. اوكي
دونك نقولوا impossible. دونك لهنا aucune solution. aucune solution. فهمنا؟ دونك باش تكتبوا S dans R carré. C'est l'ensemble vide. L'ensemble vide. Les deux droites هذوما اللي يصورهم يجيو راهم parallèles. Parallèles معناتها ما عندهمش حتى solution. L'ensemble vide. اوكي؟ دونك نمشيو توا للسوليسيون الاخرانية. type 3. type 3 تلقاو les droites sont confondues. sont أنا S confondues. dans R تلقاها R. صحيح. وي confondu معناتها باش تلقاوهم انتوما كي تجيو باش تعملوا ريبريزونطاسيون نتاعها. عندكم باغ اكزومبل هذه دلتا 1 الدلتا 2 باش تلقاو صحيح متطابقين. ها وين superposé. اوكي confondu فوق بعضهم parallèle. اما عندهم نفس شناهي لقيتوها في الفونكسيون افين. نفس coefficient ديريكتور اللي هو عنده نفس الأ. اوكي دونك باغ اكزومبل باش نعطيكم اكزومبل لهنا مانيش باش نخدموه انتوما باش تعملوا ريزوليسيون غرافيك. مادام كي فما نفس الكويفيسيون معناها باراليل. اي باش نوريكم. باش نعطيكم اكزومبل 4x plus 6y est égal à 18. والأخرى 6x plus 9y est égal à 27. في الكا هذه باش تخدموها انتوما وتبعثولي من بعد. دونك باش تعملوا الريزوليسيون غرافيك كيف ما عملنا لهنا وتعملوا لي بار كالكول كي نكمل نوريكم باللي دو ميثود. دونك هذه باش تخدموها باش تلقاوها في الاخر 0x est égal à 0 y est égal à 3 moins 2 tiers x. Donc par logique اش قلت؟ وين نبعثوها في الماسنجر ولا على هنا؟ ليه من بعد كي نكملوا بعثوا لي على يا اما تبعثوا لي بريفي والا على الجروب. باهي اوكي دونك باش تخدموها باش توصلوا لليتاب الاخرى بعد ما خدمتوها باش توصلوا لهذه. باغ لوجيك زيرو يعطي زيرو، باغ لوجيك صفر يعطي صفر. دونك في الكا هذه السوليسيون تاعنا عندنا اون انفينيتي دو سوليسيون اللي هي ار. infinité de solutions. Donc S dans R carré هي tout R الكل ما غير ما تكسر راسك تعمل فيريفيكاسيون. اوكي دونك خدمت السيستم نتاعك لقيتها 0 اتيغال نومبر باغ لوجيك الزيرو بعمره ما يعطي عدد. اوكي شكون اللي عنده كيستيون؟ نيو حسن مش نورمالمون هي اس دون ار كاري الار كاري مش ار كيك ولا؟ تنجم تكتبها حتى ار الكل عادي خاطر لهنا جاتك لهنا على الاكس. اوكي واضح. باهي شكون اخر عنده كيستيون؟ سي بون نعملو مادام تاو دي زيكزارسيس. باهي باش نبداو تاو في لي زيكزارسيس اللي سي بون. اسمع سي بون مدام. اوكي باهي دونك نمشيو توا لي زيكزارسيس. دونك باش نبداو دونك عندكم لهنا اول اكزرسيس عندكم ريزودر دون ار كاري. دونك توا باش نوريكم باش ناخذ سيستيم
باش نخدموه نقول لكم كيفاش تعرفوا تختاروا الميثود هنا. اوكي دونك باش نبداو بالسيستم الاول. باهي اللي قراوه الشابيتر حاولوا اخدموا وحدكم اوكي قولوا لي من بعد، قولوا لي قداش لقيتوا. خليني باهي باش نخدموا السيستم الاول، باش نقول لكم وقتاش كيفاش تعرفوا انه الميثود اللي باش تخدموا به. نبداو بالاس 1 السيستم الاول. عندكم 3x 2y تيجا موان. اوكي باش ما تدخلوش بعضكم، باش ما تبداوش حايرين انا الميثود يعني راني نخدم باغ سبستيتيوشن ولا باغ اليميناسيون. نعطيكم استيس سامبل. ديما تجي تشوف واحده من لي زيكواسيون، تشوف لي كوفيسيون تاعهم اللي هما الاعداد اللي لاصقين في لي زانكونيو. كاين لقيت انكونيو ماهوش لاصق فيها عدد، دونك تخدم باغ سبستيتيوشن. كاين في لي دو زيكواسيون لقيت فيهم اعداد كيما في الكا لهنا عندنا ليكواسيون الاولى عندنا الاكس وراها 3 الاي وراها 2. اوكي باغ اكزومبل في الكا نتاعنا لهنا عندنا ليكواسيون لا دوزيام ايكواسيون عندنا اكس ما فيهاش عدد، دونك نجمو نكتبو اكس اون فونكسيون دو ايغريك. سي بون ولا لا؟ والا مادام نجمو نضربوا ليكواسيون الاولانيه في 2 ونجمعوهم تتنحى الايغريك. شو انا نعطي فيكم معناتها باش ما تقعدوش تطولوا فيه. شو كي تلقاو واحده من لي زيكواسيون انكونيو فيها ماهيش مضروبه عدد، تخدم باغ سبستيتيوشن. كاين لي زيكواسيون دي نومبر ورا لي انكونيو تخدم باغ اليميناسيون. مين قاعدين تسمعوا؟ اي مدام قاعدين نسمع. اي مدام تطلع 5 sur 2. اوكي باهي خلينا نخدمها، خلينا نشوف. باهي فهمتوا المهم وقتاش كيفاش تعرفوا تختاروا الميثود؟ اي مدام ولا ليه؟ فهمنا. زوز يوصلوا. اوكي باهي شو باش نخدمها لهنا باغ سبستيتيوشن. تجي تكتب الميثود اللي اختارتها باغ سبستيتيوشن. دونك ليكواسيون الاولى شو الديمارش كيفاش باش نخدمو. دونك عندنا ليكواسيون الاولى مانيش باش نمسوها 3x plus 2y est égal à 8. ليكواسيون الثانيه عندنا الاكس ما فيهاش انكونيو لهنا ما عنديش عدد، دونك باش نكتب الاكس اون فونكسيون دو y. نخلي الاكس في البارتي ا غوش ونهز moins 4y نهزها للبارتي ا دوار تولي بلوس 4y. فهمنا؟ دونك توا ولات عندنا x دونك نحاول نكتبوهم تحت كل خدمة تساوي عندها. اوكي دونك ايكيفو هذه الإيكواسيون الأولى
ليكواسيون الثانية هذه نكتبوها كما هي، عندنا x est égal -9 plus 4 y. l'équation تاعها هي باش نكتبها بكولور آخر. دونك -9 plus قلنا مادام خلي هنا نكملوا نخدموا بعد نصلحوهم خير. دونك قلنا لهنا الإكس on remplace x l'expression de x في l'équation الأولى اللي ما مسيناهاش. دونك توا on développe équivaut à شو راهو الديمارش هذا شفت كيفاش خدمت équivaut à الفلاش هذا راهو équivaut à اوكي راهو تخدموا بالسيستم هذا هك بالنظام هذا راهو باش تخدموا راهو تجيو تعملوا هنا اتيغال وتخدم راهو عباره ماكش في السيستم اوكي. دونك on développe 3 fois 9 تعطينا -27 3 fois 4 plus 12 y plus 2y est égal لهنا est égal à 8 لهنا اوكي. الثانية نكتبوها كما هي x est égal à -9 plus 4y. شو البيت نتاع الميثود بار سبستيتيوشن لازمك تاخذ ايكواسيون واحدة. سي بون توا وي فهمت. نكمل تابلو قاعدين تشوفوا فيها ولا لا؟ مادام باهي équivaut à البيت شو البيت نتاع الميثود بار سبستيتيوشن راهو معناتها كانت عندك دو زيكواسيون فيهم دو انكونيو تولي عندك ايكواسيون واحده فيها انكونيو واحد برك هاك ولات عندنا ايكواسيون فيها انكونيو واحد اللي هو الايغريك اوكي فهمنا. دونك باش نحسبوا الايغريك مع بعض عندنا 12 بلس 2 تعطينا 14 y اوكي اتيغال -27 باش نهزوها لبحذا الويت باش تعطينا 35 معايا ولا ليه؟ مادام معاك. فهمتوا عرفتوها 35 منين جات؟ اي هزيني 27 أنا مع 27. الدنيا اوكي وي بلس 27 مادام. تطلع عن سيسان تطلع وي بلس 4 y. دونك شو ما تجيوش راهو تعملوا هنا اتيغال وتخرجوا الايغريك واحده واحده. دونك y اتيغال 35 sur 14 اللي هي قديه 5 sur 7 5 sur 2 مادام. 2 5 sur 2 5 sur 2 5 sur 2 sur 2 35 هي 5 fois 7 وال14 هي 7 fois 2 عندك 7 من الفوق و7 من اللوطه تقعد لك 5 دمي. دونك وتمشي تعوض مادام كاليغراك في الإيكواسيون الثانية. صحيح 9 plus 4 باش نبدل الكولور دونك فوا 5 sur 2. دونك ما غير ما تكسروا راسك تمشيو معناتها تعملوا 4 fois 5 20 sur 2 هاك عندك لهنا 4 ومن اللوطه 2 عملوا سامبليفيكاسيون 4 sur 2 تعطينا 2 fois 5 تعطينا 10 moins 9 plus 10
moins 9 plus 10 تعطينا moins 9 شو c'est bon ولا لا أي مدام moins 9 plus 10 est égal à 1 alors x نكتبوهم توا x لقيناها 1 y est égal à 5 demi donc باش تعمل انت فيريفيكاسيون باش تشوف انت السيستم نتاعك السوليسيون لقيته صحيح والا لا تمشي ليكوا السيستم نتاعك ترجع له تعوض الاكس والايغريك باهي باش نعمل لكم فيريفيكاسيون ونوريكم تعمل فيريفيكاسيون دونك باهي باش نسميها ليكواسيون 1 هذه ليكواسيون 2 ليكواسيون 1 دونك عندنا 3 فوا الاكس قداه 1 بعد بلس 2 فوا الاي قداه 5 demi اوكي معايا ولا لا وي اتيغال ما نعملوش اتيغال 8 نو ما نعملوش اتيغال 8 انت لازم نلقاوها باش لازم تلقاها 8 دونك باش تحسب عندك عمليه عاديه دونك عندك 3 فوا 1 باش تعطيك 3 بلس عندك 2 من الفوق و 2 من اللوطه تتنحى تقعد لك 5 3 بلس 5 تعطينا 8 ها هاي الويت نتاعنا ها هاي دونك سي بون خدمتنا صحيح نمشيو لليكواسيون الثانيه ليكواسيون الثانيه عندنا خدمتها باهي ابعث دونك ابعثها على الماسنجر دونك عندنا الاكس قداه 1 moins 4 fois y قداه 5 demi ما نعملوش اتيغال موان 9 نحن لازم نلقاوه دونك 1 moins 4 sur 2 تعطينا 2 fois 5 تعطينا 10 دونك 1 moins 10 اتيغال موان 9 كيف نتعمل دونك اوكي سي بون خدمتنا صحيح توا الحاجه اللي بها العمده تو لازمك تكتب اس دون ار كاري اس ماجوسكول الار كاري راهي انديس مكتوبه تحت الاس اتيغالا هاك هاك تكتب الكوبل نتاعك اللي لقيتو الاكس من الاول ومن بعد الاي 5 demi اوكي فهمنا مادام ديما نكتبوا الاكس قبل هكا اي الاكس ومن بعد الايغريك هذه مادام راني بعثت لك ليكواسيون الثانيه شوفها لي باهي باهي شوف ليكواسيون السيستم الثاني للسيستم الثاني تخدموه اكزرسيس تخدموه وتبعثوا لي مش تو اوكي باهي السيستم 3 السيستم 3 لما حالة تنجموا تخدموه مادام سيي معناتها عرفتوا اللي هو عندكم تنجموا تلقاو لونسومبل جديد قولوا لي السيستم اللي تحب نخدمه لكم Le troisième. Monsieur, madame troisième. باهي نخدمو troisième هذيك باش نوريكم بالميثود باغ إليميناسيون دونك سيستيم 3 باهي دونك S3 مادام بعد ممكن ترجعوا لنا الوحده باش نعملوا كابتور باش نجموا نخدموها بعد نبعثوا لك لا طون نبعث لكم هذوما اللي عملناهم طون نبعثهم لكم نحطهم في الجروب نحطهم PDF اوكي من غير ما تقلقوا رواحكم نحط لكم ليزيكزارسيس اللي باش تخدموهم نحطهم لكم
Donc, système 3, on a moins 9x. مدام بلي رجعنا اللحظة الباج اللي فيها les équations. باش نخدمو الثالثة راه. C'est bon? C'est bon, madame, merci. نخليكم ولا سايين نبدل؟ ايه بدل. باهي. دونك باش نحاولوا معناتها نخدموا من كل تيب نخدموا سيستيم. فما دي زيكزيرسيس اخرين نحب نوريكم التيب الكل. اوكي باهي. عندنا هنا بلس 15 y est égal à 2. l'équation الاخرى عندنا 6x moins 10 est égal à 7. دونك في الكا هذه باش نختاروا الميثود باغ سبستيتيون. ما نجموش علاش؟ خاطر عندنا لي زانكوني الكل لاصقين فيهم اعداد دي نومبر. اوكي دونك ما نخدموش باغ سبستيتيون، الاسهل نخدمو باغ اليميناسيون. اوكي باش نخدمو باغ اليميناسيون. هاكا نوري فيكم انا وقتاش تخدموا باغ سبستيتيون وقتاش باغ اليميناسيون. élimination. Donc, l'équation الأولى نحاولوا فعندنا simplification. Donc عندنا لهنا 9 وعندنا 15. 9 وال 15 فيهم الزوز 3. نحاولوا اوكي ولا لا؟ دونك باش نخرجوا 3 en facteur. عندنا باش تقعد لنا moins 3 كملتها x 2 بعد ابعثها لي. خلنا نخدموا ذي باغ إليميناسيون. اللي ما نخدموهوش ابعثوا خدموا لي خدموا وابعثوا لي. اوكي دونك لهنا اخترنا الميثود اللي باش نخدموا بها اللي هي باغ إليميناسيون. نعاود علاش؟ خاطر عندنا لي زانكوني الكل في لي دو زيكواسيون فيهم وراهم اعداد. دونك ما نخدموش باغ سبستيتيون، الاسهل لنا نخدموا باغ إليميناسيون. اوكي ثاني حاجه نجيو لهنا نشوفوا باش نعملوا سامبليفيكاسيون. عندنا لهنا 9 وال 15 فيهم 3. نخرجوا 3 en facteur. اوكي ليكواسيون الثانيه شنو الحاجه اللي باش نخرجوها en facteur؟ 2 تقعد لنا 3x moins 5y est égal à 7. دونك باش نتخلصوا من 3. ها يقولوا شطان moins 3x plus 5y est égal à 2 tiers. والأخرى 3x moins 5y est égal à 7 demi. Oui. عاود الكيستيون بتاعك. اللي به مثلا A moins B. ليكواسيون الثانية ولا بالعكس؟ شوف باغ إليميناسيون كيبدا عندك الأ بي أ بريم بي بريم تخدم باغ إليميناسيون. كي تبدا عندك انكوني ما فيهوش عدد دورة تخدم باغ سبستيتيون. أسهل هما زوز راهو لي دو ميثود يوصلوا راه كي تخدم بهم أي سيستيم راه يعطيوك نفس السوليسيون. أما على الوقت ربح. اوكي باش تربح وقت ما تقعدش كالكول برشا ويجيك بعد ترسي تعمل في السامبليفيكاسيون. هاكا قلت لكم كي تبدا في السيستم تاعك لي دو زيكواسيون ليكواسيون الاولى ليكواسيون الثانيه عندكم لانكونو اكس و اي وراهم اعداد في الزوز تخدم باغ إليميناسيون. كاين عندك ايكواسيون واحده فيهم انكونو واحد
ما فيهوش عدد لاصقو تخدم باغ سبستيتيسيون اسهل. اوكي ولا لا؟ سي بون. اوكي باهي. قلنا لهنا هاوك علاش تخرج حاجه اون فاكتور لهنا. هاوك توا باش نسميو هذه ليكواسيون او، هذه ليكواسيون دو. دونك باش نعملو 1 بلس 2 ولا 1 موان 2؟ 1 plus 2 madame. 1 بلس 2 1 بلس 2. علاش؟ خاطر عندنا لهنا موان 3 زيكس 3 زيكس، دونك الاكس باش تتنحى. وشنو هي حاجه اخرى باهي باش نكتبوها. دونك ديجا ما تجي عندها سوليسيون هذه خاطر كيف تجمع. وي مادام خاطر مثال 3 زيكس و موان 3 زيكس و 5 y و موان 5 ها باش نكتبوهم. باش تجي لهنا moins 3x plus 5y plus 3x moins 5y est égal 2 tiers plus 7 demi. Donc, là, on a 3x moins 3x 3x باش تتنحاو، وعندنا الأخرى 5y moins 5y باش تتنحى. دونك السيستم بتاعنا باش تجينا هذه 0 إتيغال العدد هذا اللي هو باش كي تحسبوه انتوما باش يجيكم 25 sur 6. دونك مدام 28. 28. اوكي لا ها 25 كيك 25 مدام. ها دبروسكم. ها مازلت باش نشوفكم انتو خاطر انا حسبتها 25 مدام. 25 sur 6 مدام. هاي الحمد لله 21 plus 4 صحيح. 25 plus sur 6. دونك لهنا السوليسيون بتاعنا impossible madame. Impossible à l'ensemble vite. aucune solution. Aucune solution. Donc S dans R carré هي l'ensemble vide. C'est bon توا؟ لأن هاكا زيرو عطانا عدد باغ لوجيك، صفر ربعون ما يعطي عدد. اوكي نخدم البقية توا. باهي شدوا عندكم ليكواسيون سيستيم 2 سيستيم 4 سيستيم 5 والسيستيم 6 والسيستيم 6 تنجموا تخدموا على رواحكم. اوكي سي بون ولا لا؟ شكون اللي مازال عنده مشكل؟ مادام فما حس باهي وتنحى سيء. باهي شكون اللي عنده مازال عنده بروبليم في الريزوليسيون؟ سي بون الناس الكل ولا لا؟ مدام وي مدام تاع الجرافيك ولا شنو؟ انا خلطت عليها مخر ما فهمتهاش. باش اسمه اكزرسيس توا بديت نفهمها وجدان. ميرسي عايشك. باهي باهي باش على الحس معناتها يبدا عندكم كيستيون حلوا الميكرو. اوكي الحس برشا. دونك نعاود السيستيم 2 سيستيم 4 5 6 7 تخدموهم وتبعثولي. اوكي هذا الاكزرسيس الاول افير. اوكي شكون مازال عنده مشكل في الريزوليسيون؟ شكون؟ سي بون الناس كلها؟ مادام سي بون باهي توا باش نمشيو ليكزرسيس 2. l'exercice 2 باهي عندنا لهنا 4 سيستيم. دونك
باش نبداو بالسيستم الاول فيه فالور ابسولو. دونك كي يجيكم سيستم فيه فالور ابسولو ما تخافوش منه، الخدمه نتاعو عادي. فهمتوا البرانسيب نتاع الريزوليسيون نتاع الميثود سي بون، نفس الخدمه. مش من الاول راهو نحيها من مخك، راهو كي يجيكم انتوما فالور ابسولو والا باش تنحيو الفالور ابسولو من الاول. الفالور ابسولو تتنحى كاين في الاخر. اوكي دونك شديو بالستيب مادام خلينا دونك تبعوني باهي. باهي لهنا عندنا أول سيستم، عندنا 3 valeurs absolues de x plus 4 y carré est égal à 25. L'autre 2 valeurs absolues de x moins 4 y carré est égal à 2. Donc, la méthode مادام مش كتب عليه البداية. اي ما لهنا ماهيش 4 اوكي ولا سيستم اخر. مي هنا موا باهي باش نخدمو باغ سبستيتيون والا باغ اليميناسيون. سبستيتيون مدام. سبستيتيون مدام، تري بيان خاطر عندنا الايكغيك وكاري ما قدامهاش حتى خاطر عنا عدد. إيكغيك ما في واحدة اوكي حتى عدد. صحيتو سبستيتيون. اوكي دونك باش نخرجو من ليكواسيون الثانية. دونك ليكواسيون الأولى ما نمسوهاش، من بعد ابعثولي باغ ماسنجر الخدمة اللي خدمتوها توا معناتها كيما هي من غير لا كوريكسيون لحد شيء. نحب نشوف الكتيبة كيفاش كتبتو، مش لازم باش تعملوا حتى موديفيكاسيون. نشوفش نبعث هنا عليه عليه ما عنديش تو. باهي كي تنجم ابعث. باهي لهنا اتيغالا 25 نخليوها كيما هي. الثانية باش نخرجوا منها الايغريك كاري. دونك عندنا لهنا الايغريك موراها السيني موا. دونك من الاسهل هاوكا، من الاسهل ليكم الاسهل باش ما تغلطش في السيني موا. مادام هاكا بعثتك على الميسنجر. مادام فهمتوها ولا؟ دونك قلنا لهنا نعاود باش ما تغلطوش في السيني موا. عندكم لهنا موا إيغريك كاري تهزوها هي بالسيني بتاعها، تهزوها للبارتي ادغوات، والدو تجيبوها للبارتي اغوش. هي لو نفس الخدمة هي باش تخلي انت على السيني موا، ما انت باش تخلي باش تلقى إيغريك كاري او فوكس de x oui باهي قلنا لهنا دونك عطيو الايغريك كاري قداش باش تجي اتيغال كوا.
2x moins 2. 2 valeurs absolues plus de 2 x valeur absolue moins de 2. x. 2 valeurs absolues de x moins 2. فهمتوا ولا ليه؟ اي مدام. B. Deuxième étape. لقيتوا انتوما ال y carré en fonction de x. Donc 2 valeurs absolues de x moins 2 باش تعوضوها في l'équation الأولى. تولي 3 valeurs absolues de x plus 4 نبدلوا ال y carré بالvaleur نتاعها. Donc اللي هي 2 valeur absolue de x moins 2 est égal à 25. On développe. Donc, تجينا اللوطانية نكتبوها كما هي y carré est égal à 2 valeur absolue de x moins 2 والأخرى عندنا 3 valeurs absolues de x plus 4 fois 2, 8 valeur absolue de x, on bat 4 fois moins 2, moins 8 est égal à 25. Ok? Donc, أعطيوني قديه الvaleur absolue de x قديه؟ Puis 11 valeur absolue de 11 valeur absolue de x est égal 25 8 باش نزول الشيء الأخرى تولي 33. Ok? 33. Donc, valeur absolue. Des 33 sur 11 est égal à 3. Donc, لقينا نحن الفالور absolue de x est égal à 3 نمشيو نعوضوها في ال y carré est égal 2 fois 3 moins 2 قداش تجين 6 moins 2 تعطينا 4 قدي 4 ايه نكملوا توا. Donc لقينا نحن اللي الفالور absolue de x est égal à 3. Donc نمشيو ولا ال y carré est égal à 4. Donc قداش باش نحو الفالور absolue شو تعطينا ال x لهنا؟ قداش؟ X égale à 3 ou moins 3. 3 ou moins 3. Ou Y égale à 2 moins 2. اوكي هذا هكا تفهموها ليكريتور. Oui, madame. اوكي دونك والاي
est égal à plus ou moins 2. Donc, باش نعملوا فيريفيكاسيون تاخذوا بالكوبل والا حتى هاي تنجموا مش لازم حتى بالكوبل تنجموا بالفالور ابسولو وبالكاري تاخذوا فالور ابسولو احسبوا معاي فالور ابسولو دو اكس 3 انا ما فهمتيش مادام بليس او موان هذيك اش معناها بلوز في عوز انت هاي او بيان هذه اكريتور قاعده نسنس فيكم معناتها باش باهي شوف في عوض باش تكتب انت x est égal 3 ou x est égal à moins 3 دونك تكتبها هاكا بلوس و موان معناتها الفالور تاخذ فالور بوزيتيف ومره فالور نيجاتيف اوكي بتوله واضح مدام اوكي تو باش نعملو فيريفيكاسيون باش لي فالور zoom et valeur absolue ou c'est égal à quoi? Est égal à quoi la valeur absolue de x? J'ai 3. 3. Donc 3 fois 3, احسبوا معاي 3 fois 3. 9. Plus 16 égal à 25. Ok, donc خدمتنا صحيح. تو اللي بعدها 2 fois 3 6 6 moins 4 شو تعطيني 2 هاك خدمتنا صحيح. donc كي باش تكتبوا s dans est égal donc عندنا 4 couples عندنا inconnu عنده 2 solutions donc تاخذ المره الاولى الفالور بوزيتيف 3 تاخذ الفالور الاخرى 2 الاكس تبدل وبعد تبدل الايغريك تبدل الاكس تاخذ الفالور نيجاتيف تاخذ الفالور الاخرى نتاع الايغريك وبعد تخلي الاكس وتبدل الايغريك هاك ولا عندنا 4 valeurs 4 solutions ok c'est bon ولا لا oui non Oui madame. Oui. مدام سهل ولا صعيب سهل مدام في الديك مدام تسمع فيا oui شاهد نسمع فيك مادام في الدي باش تلقى الاكس ايجال 3 ومن بعد كي تجي باش تعوض الايغريك معناها ما تجيش على خاطر ايغريك وكاري باش تلقى كاري ايوه باهي شوف السيستم الثاني تحبوا نخدموه ولا تخدموه انتوما وتبعثولي سهل مادام سي بون خدمناه هذاك والاخرين لا مادام نكملوا نخدموا في الدار الناس الكل لا مدام فهمونا فهمولكم شوف تختار انت الميثود بتاعك تنجم تخدم باغ سبستيتيون يعني تخرج لهنا راسين دو ايغريك ايتيغال وبعد تمشي تعوضها في الاكسبرسيون لهنا الاولانيه ليكواسيون الاولانيه والا تخدم باغ اليميناسيون النقطانيه هذه شوش عندها ليكواسيون الفوقانيه عندها 4 راسين دو ايغريك ليكواسيون الثانيه ما عندهاش 4 تولي تضرب كلها تضربها فوا 4 moins 4 racine de y. Donc, tu t'amènes l'équation l'oula plus l'équation الثانية. C'est bon? باهي مدام باهي ولا لا ولا عادي وكهو؟ هكاك وبر تابلو مدام ماهوش موجود عندي. تابلو باهي باهي سي بون توا ميزان شوي مادام تنجم تعاود
بي مدام خدموه إلا لا خدموه وحدكم. هذا نخدموه وي مدام. مدام نروح الصخرة.